بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن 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 علم القرآن علم القرآن علم القرآن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان علمه البيان خلق الإنسان علمه البيان خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان الشمس الشمس والقمر والقمر بحسبان بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والنجم والشجر والنجم والشجر والنجم والشجر يسجدان يسجدان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها والسماء رفعها والسماء رفعها والسماء رفعها ووضع الميزان ووضع الميزان ووضع الميزان ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا ألا تطغوا ألا تطغوا ألا تطغوا في الميزان في الميزان في الميزان في الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن وأقيموا الوزن وأقيموا وأقيموا الوزن وأقيموا الوزن بالقسط بالقسط ولا تخسروا الميزان ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض والأرض وضعها للأنام للأنام والأرض وضعها والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة فيها فاكهة والنخل والنخل ذات الأكمام والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام
والحب والحب ذو العصف ذو العصف والريحان والريحان والحب ذو العصف والحب ذو العصف والريحان والريحان فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان خلق الإنسان خلق الإنسان خلق الإنسان من صلصال من صلصال من صلصال من صلصال كالفخار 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 خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان وخلق الجان وخلق الجان وخلق الجان من مارج من مارج من نار من نار من مارج من نار من مارج من نار فبأي آلاء فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين رب المشرقين ورب المغربين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين مرج البحرين مرج البحرين مرج البحرين يلتقيان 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 مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ بينهما برزخ بينهما برزخ بينهما برزخ لا يبغيان لا يبغيان لا يبغيان لا يبغيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ
يخرج يخرج منهما اللؤلؤ منهما اللؤلؤ والمرجان والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.